المكلارين عطلانة، فاضطريت اني اركب بطارية عادية تشتغل السيارة طبيعي. كل الاعدادات شغالة ما عدا علامة البطارية بتظهر زي ما انتم شايفين باللون الاحمر، انه البطارية فارغة او لا يوجد شحنة في البطارية، لكن الاعدادات شغالة كويس والتشغيل السيارة شغالة طبيعي زي ما انتم شايفين. الشبابيك شغالة وجميع الاعدادات والازرة شغالة، ولكن يظهر لك هنا علامة ان البطارية، يظهر لكم زي ما انتم شايفين هنا علامة البطارية انها فارغة، البطارية يطلع لك زيرو. فهذا الفرق بين البطارية الليثيوم حق بلد السيارة والبطارية العادية اللي زي ما انا مركبها. هذه البطارية العادية اللي انا مركبها طالعة عندي في الشاشة زي ما انتم شايفين. يعني تمشية الحال لما تجيب البطارية حق بلدها وتركبها. طبعا بطارية بلدها تقريبا من 20 ل 24 ألف ريال، والبطارية اللي أنا ركبتها تقريبا ب 400 ريال.